بسم الله الرحمن الرحيم. عشاق نجم الجماهير في كل مكان، اهلا بكم. مفاجأة مدوية فجرها الاتحاد المصري لكرة القدم بفتح القيد حتى 6 فبراير يوم الثلاثاء المقبل. الفتح القيد تم بموافقة الناديين الكبيرين وكبرى الأندية في الدوري الممتاز، حتى نادي الزمالك اللي أنهى صفقاته والأهلي اللي أيد الناس اللي عنده، لكن فتح القيد تم بموافقة الناديين الكبيرين وكل منهما مستفيد من القيد. بداية نادي الزمالك اللي بأبرم 10 صفقات: عبد الله السعيد والفلسطيني ياسر حمد وسيف فاروق جعفر واحمد حمدي ومهاب ياسر ومحمد عاطف ومحمد شحاته وناصر ماهر وزياد كمال والاوغندي ترافيس ماتيبا. هم عاوزين يخلصوا في مصطفى اشرف اللي حصل خلافات في اللحظات الاخيره على طريقه الدفع مع نادي بروسيا مونشنجلادباخ، والاهلي يريد ايضا هو الاخر انهاء مفاوضاته مع نادي سيراميكا كليوباترا للحصول على خدمات محمد بسام. طبعا اللي هيشتري حد او هيأيده هيشارك افريقيا فقط، خاصه وان القيد الافريقي قفل مع نهايه شهر يناير وكل واحد ايد لاعبته. نادي الزمالك ايد لاعبيه، والاهلي قام بقيد وسام ابو علي الفلسطيني، كما قيد 6 لاعبين شباب وهم حازم جمال، اسلام عبد الله، يوسف سيد عبد الحفيظ، ابراهيم عبد الحكيم، مصطفى ابو الخير، محمد عبد الله. عشان كده كان معسكر النادي الاهلي في الامارات العربيه الشقيقه مهم جدا للوقوف على مستوى بعض اللاعبين الشباب للاستفاده من امكانياتهم وقدراتهم وقيدهم في القائمه الافريقيه. فالقيد الافريقي تم، ودول تم القيد في القائمه الافريقيه لان هم اصلا مقيدين هنا محليا. لاعبين الشباب: وسام ابو علي تم قيده، عمر كمال عبد الواحد اتأيد محلي لكنه لم يقيد افريقي لان هو كان مشارك مع نادي مودرن فيوتشر في الكونفدراليه ومقيد افريقيا، وبالتالي لا يحق له القيد في القائمه الافريقيه للنادي الاهلي وبالتالي مش هيشارك، فبالتالي لم يقيد افريقيا ولكن تم قيده محليا. القيد زي ما بقول لك كده بناء على تصريح مسؤول في النادي الاهلي ليه شخصيا انه يعني لم يعارض الانديه الكبرى، كما ان بعض الانديه لا زال لديها احتياجات. طيب هقول لك النادي الاهلي في موضوع الكابتن محمد بسام وصل لفين. الكابتن محمود الخطيب شخصيا عرفت كده قبل قفل موعد القيد ان ابو جبل هيروح نادي سيراميكا وهيجي محمد بسام ومحمود الزنفولي هيروح البنك الاهلي. عرفت الكلام ده لما القيد قفل وما تمتش الصفقه ديت. علمت ان الكابتن محمود الخطيب شخصيا تواصل مع الحاج محمد ابو العينين رئيس مجلس اداره نادي سيراميكا كليوباترا للعدل مره اخرى، لان كان راح له قبل كده منذ عده ايام ورفضوا وقال لك لا، يعني لو كده ادونا مصطفى شوبير. لما رجع الكابتن محمود الخطيب له بالامس عاد ايضا الحاج محمد ابو العينين وقال له طب هرجع للناس المختصه لان احنا يعني بنتعلم منكم الاداره وكده، نشوف وضع الفريق ايه وهل يمكن الاستغناء عن محمد بسام للنادي الاهلي ام ايه الحلول اللي ممكن نوصل لها. النادي الاهلي عرض حمزه علاء مقابل محمد بسام، وعرض احمد عبد القادر مع حمزه علاء كمان، وقال لهم لو عاوزين كريستو ما عندناش مشكله، ولو عاوزين اي حد تاني ما عندناش مشكله، لكن فكره ان مصطفى شوبير يروح وفقا لطلب الكابتن ايمن الرمادي المدير الفني لنادي مودرن فيوتشر كانت مرفوضه تماما من الجهاز الفني للنادي الاهلي بقياده مارسيل كولر، وبالتالي قال لك خلاص هكمل بدول وما تمش الموضوع. طلبوا من النادي الاهلي التدخل لدى اداره البنك الاهلي اللي هو اشرف نصار ولدى اللاعب محمد ابو جبل عشان نعمل التبادليه. يعني قال لك انت خلص معاه وادوا لي اعاره، مش محمد ابو جبل معاك خلص معاه وادوا لي اعاره ونتبادل الاعارات. طبعا النادي الاهلي بعد رفض محمد ابو جبل رفض الكابتن محمود الخطيب ان هو يخش في الصفقه بهذا الشكل، سواء يكلم الناس في البنك الاهلي او سواء اداره التعاقدات في النادي الاهلي تتكلم مع محمد ابو جبل، لان عارفين الموضوع مش هيبقى مقبول. طيب ايه الموقف في ال6 ايام القادمه؟ النهارده اول فبراير، يعني رحم الله شهداء النادي الاهلي في حادث بورسعيد المشؤوم. من النهارده لحد يوم الثلاث الاهلي سيحاول البحث عن حارس مرمى وغالبا محمد بسام. يعني هيحاول يشوف في حلول ايه. هتقول لي مش هيشارك افريقيا، هقول لك والله ما عارف، بس انت عندك محليا 26 مباراه في الدوري الممتاز بخلاف نهائي كاس مصر، يبقى ده 27 اللي هيتلعب في السعوديه في 13 مارس على ما اظن.
ثم عندك ايضا مباراه كاس مصر الجديد، ماشي، فعندك رزنامه كده تتخطى ال 45 مباراه محليه، تتخطى ال 45 مباراه محليه. فبالتالي انت محتاج حد يسند مع شوبير، يسند مع حمزه علاء، حتى يعود الكابتن محمد الشناوي من الاصابه. المساله عند محمد الشناوي تخلص نهايه 4، حمزه علاء هيروح في شهر 5 للمنتخب الاولمبي. هتبقى منطقه حساسه لما لو الاهلي وصل للدور قبل النهائي والنهائي الافريقي، فهيبقى الظروف صعبه. فعشان كده النادي الاهلي قال لك نجيب حارس حتى لو محلي يبقى بيسند في المباريات المحليه لاي ظرف طارئ، وفي نفس الوقت افريقيا نعتمد على مصطفى شوبير وحمزه علاء ومصطفى مخلوف. فالاهلي لم يلقي او لم يرفع الرايه البيضاء او يستسلم في موضوع الحارس، وده لان هو بقى فيه صعوبه شديده. اصلا اترتبوا الثلاثه، واحد محمد بسام، اثنين محمد ابو جبل، الثالث كان علي لطفي. علي لطفي قال يا جماعه لو هاجي ابقى بلعب اساس، انا كنت الحارس الثاني فمش هاجي عشان اقعد على الدكه، فعاوز وعد ان انا جاي عشان العب اساسي مش جاي عشان اقعد على الدكه. وكان كلامه منطقي، وفي نفس الوقت هو كان زعلان ان هو الخيار الثالث وليس الخيار الاول للنادي الاهلي. فبالتالي ما حسش ان في قناعه قوي من مستر مارسيل كولر ومستر ميشيل يانكون بامكانياته وبقدراته. فبالتالي الاهلي يعني خلاص هيشتغل على الملف ده في الفترة اللي جاية، وبيشتغل عليه شخصيا الكابتن محمود الخطيب، زي ما تواصل مع سيادة اللواء أشرف نصار، تواصل أيضا مع الحاج محمد أبو العينين. وده في تقدير كبير جدا من إدارة النادي الأهلي ومن الكابتن محمود الخطيب للناس اللي احنا عاوزين منها حاجة. أنت بتاخد أحسن ما عندهم وبتاخد احتياجاتك، فبالتالي مش يعني لازم يبقى فيها تقدير، مش إدارة التعاقدات اللي تروح تتفاوض أو إدارة التعاقدات اللي تروح تقول لهم ادينا فلان أو علان أو حاجة بالشكل ده. وده بيقدره الحاج محمد ابو العينين واللي هو اشرف نصار بشكل كبير جدا جدا جدا. هل ممكن يدخل المهدي سليمان حارس مرمى الاتحاد السكندري ضمن الحسابات؟ لا. سالت فقال لا. دور امير توفيق اللي بتسال هو يخلص الاتفاق، لكن من باب التقدير لاداره البنك الاهلي او حتى اداره نادي زد او حتى اداره سيراميكا كليوباترا ان الكابتن محمود الخطيب هو اللي بيتواصل شخصيا، بحيث ان احنا نفك الاشكاليه دي. طيب يبقى ده موضوع الحارس احنا شغالين عليه للقيد المحلي، وفشلت كل المفاوضات مع نادي سيراميكا كليوباترا للحصول على محمد بسام قبل اغلاق القيد، وذلك لتمسك الكابتن ايمن الرمادي المدير الفني بحارس مرماه الاساسي. ولما يخرج حمزه علاء قال لهم طب انا عندي الجبري، والجبري هو الاساسي في المنتخب الاولمبي او البديل مع حمزه علاء، الاثنين بيلعبوا مع بعض، فالاثنين يبقوا في سن واحده، فانا لا امتلك حارس عنده خبرات، وما زال عندي باقي الدور الاول والدور الثاني 23 مباراه ولا 22 مباراه، وعندي كاس مصر. طب انا هعمل ايه؟ وانا عاوز اعمل نتيجه. فبالتالي كان رد اداره نادي سيراميكا كليوباترا واضح وصريح جدا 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 مع اداره الاهلي. محمد عبد المنعم قلت لك هنا من 4 ايام ان جاله عرض من نادي قطر القطري، لكن وكيله، وقلت ب 3 مليون دولار، وقلت ان الاهلي قفل الباب، لكن وكيله حسام حمدي خرج على احدى الفضائيات واكد ان هناك عرض من قطر القطري، وان اللاعب يرغب في الاحتراف، او لو الاهلي بقى عاوز يقعده برضه اللاعب هيلتزم. اللاعب يعني عقده بينتهي في 26 الموسم اللي جاي، بين الموسمين 24 25 و25 26، وما جددش حتى الان ويرغب في الاحتراف، واداؤه لم يكن على المستوى المأمول في كاس الامم الافريقيه. لكن نادي قطر القطر اللي انا عرفته المسؤول في الاهلي 3 مليون دولار، وكيله طلع قال 2.5 مليون دولار. المساله ايه؟ الحقيقه ان في عرض، والحقيقه ان العرض جايب 3 مليون دولار، والوكيل قال 2.5 مليون دولار عشان لما يتقال للراي العام ان 3 مليون دولار او 3 مليون دولار ونص او حتى 4 لو انت حطيت عرض فيه مميزات ماليه او ما الى ذلك، يعني يبقى الجمهور فرحان او اداره الاهلي فرحانه بالرقم. لكن ما علمته ايضا هو ان اداره الكره في النادي الاهلي ترفض الاستغناء عن محمد عبد المنعم. طب هل في قيد في قطر؟ القيد مفتوح في قطر حتى يوم 5 فبراير، حتى يوم 5 فبراير يوم الاثنين اللي جاي. طيب هل هيضغط محمد عبد المنعم عشان يمشي؟ اظن حتى لو ضغط اداره النادي الاهلي رافضه المبدا جمله وتفصيلا، لان كان محمد عبد المنعم بيامل ان وكلاء اللاعبين العالميين اللي كانوا بيتابعوه في كاس الامم يجي له حاجه من اوروبا، والاهلي لم يكن يمانع لو جاله حاجه من اوروبا في واحد من الدوريات القويه، لو جاله عرض من اوروبا كان هيفرح بيه جدا جدا النادي الاهلي، ولم يكن يمانع في هذا الامر نهائيا.
هنشوف ايه اللي هيحصل، لكن معلوماتي من اداره النادي الاهلي ان اداره النادي الاهلي ترفض جمله وتفصيلا الاستغناء عن محمد عبد المنعم لاي نادي مهما كان العرض المالي. وفي المرحله المقبله او في الفتره اللي جايه دي سيتم تجديد عقده ورفعه للفئه الاولى، وبياخد دلوقتي 5 مليون، هيترفع للفئه الاولى لفئه اللاعبين الدوليين زي حسين الشحات، زي كهربا، زي محمد الشناوي، زي امام عاشور، ياخد 14 مليون وسيتم تمديد عقده ما لم يرفض هو. يعني لو حصل رفض هيبقى الرفض جاي من عنده وليس من اداره النادي الاهلي. الكابتن حسين لبيب رئيس نادي الزمالك عمل رساله بعد ال10 صفقات اللي عملهم. طبعا عمل 10 صفقات قويه جدا، بقى في استغناء عن لاعبين، والفتره اللي جايه برضه الزمالك هيتخلى عن بعض اللاعبين لبعض الانديه في الدوري المصري. كانت مفاجاه ان عبد الله جمعه يتم الاستغناء عنه، مسح كل صوره اللي ليه في نادي الزمالك في واحده، يعني من الحاجات الغريبه جدا جدا جدا. مفترض اي حد يفتخر باللعب لنادي الزمالك، هو مسح كل صوره. محمد طارق مشي، اشرف روعه كانوا بيقولوا انه هيمشي في اللحظات الاخيره قبل القيد، وارد بقى لحد يوم 6 يبقى في حاجات محليه، بس اللي يجي هيبقى مش هيلعب. لكن الزمالك عمل 10 صفقات قويه اقولهم لك تاني: عبد الله السعيد الفلسطيني، ياسر حمد، احمد حمدي لاعب الاهلي السابق، سيف فاروق جعفر لاعب الزمالك السابق، مهاب ياسر، محمد عاطف من طنطا، مهاب ياسر من الداخليه، محمد شحاته ده لعيب هايل جدا لاعب المنتخب الاولمبي لاعب خط الوسط، ناصر ماهر صانع العاب مودرن فيوتشر والاهلي سابقا، زياد كمال الصفقه اللغز اللي انت جايبه اعاره موسمين ونصف ب 30 مليون جنيه، دي مبالغه جدا. ما لو هتشتريها تدفع فيه كام؟ وما هواش النجم، يعني لو كنت جبت احمد امين اوفا بالرقم ده كان الناس يقول لك اوكي. والاوغندي ترافيس ماتيبا اللي جيب 220,000 دولار وهيقيد مع فريق الشام. مصطفى اشرف في خلاف مالي مع بروسيا مونشن جلادباخ على طريقه الدفع، لو اتحلت المشكله هيجي وهيلعب برضه عادي. فكره انه مش مقيد افريقيا مش هيبقى فيها مشكله ويتواجد. كابتن حسين لبيب كتب على صفحته: الزمالك اولا الحمد لله رب العالمين، الشكر واجب، الف شكر لكل زملاء اعضاء مجلس الاداره لما قاموا به من مجهود خرافي وخارق، وتركوا جميعا اعمالهم واوصالهم واخلاصوا لاسعاد جماهيرنا العظيم. الحق يقال ان هم يقفلوا 15 قضيه في الفيفا ويعملوا ال10 صفقات دول، ده انجاز كبير جدا لمجلس الكابتن حسين لبيب، يعني شابوه ليهم، بيشتغلوا من اجل مصلحه نادي الزمالك واسعاد جماهيره. اشكر لجنه الاستثمار والتمويل لما قدموه من مجهودات وتفانوا في حب نادينا العظيم ومصممين على عدم ذكر اسمائهم. عن قريب كما وعدتكم سوف اظهر لايضاح الصوره الكامله. هدفنا الاول اسعاد جماهيرنا العظيمه الوفيه، عاش نادي الزمالك. طيب الرساله دي مهمه جدا جدا جدا، ويوم الاثنين اللي جاي هيتعمل مؤتمر صحفي للاعلان عن الصفقات في شركه الاستاذ هاني بيرزي اللي هو عضو مجلس الاداره، لان يبدو ان هو مساهم بشكل كبير جدا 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 في هذه الصفقات. معظم هذه الصفقات لم تكلف خزينه النادي مبالغ ماليه كبيره، لان كلها حاجات في 4 مليون في كذا، ما فيش يعني 5 مليون ال6 شهور دول لزياد كمال وما الى ذلك. يعني محمد شحاته برضه عرفت انها 8 مليون، مهاب ياسر 4 مليون، محمد عاطف 4، ناصر ماهر مبادله لاعبين، احمد حمدي فري، سيف فاروق جعفر 6 مليون، عبد الله السعيد اظن 16 مليون، فلسطيني ياسر حمد ما اعرفش رقمه بالظبط، لكن ده انجاز كبير جدا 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 لمجلس اداره نادي الزمالك في هذه الفتره، ويحسب له ان هو يعني نجح في ان يسعد جماهيره، يرفع القيد 15 قضيه في الفيفا. مساله مش سهله، مساله مش سهله خالص. يسدد 2 مليون دولار و700,000 دولار، تتكلم في 3 مليون دولار تقريبا، ده انجاز كبير جدا لمجلس كابتن حسين لبيب وهذه الصفقات، ونتمنى نشوف يعني منافسه شريفه وقويه بين الجميع باذن الله تعالى. طيب المهندس عبد القيعي ظهر في قطر، والناس عماله تقول هو بيعمل ايه في قطر؟ وايه اللي موديه قطر؟ اقول لك انا هو بيعمل ايه. المهندس عبد القيعي رايح، شوف بقى، بطوله للبراعم للناشئين يتابعها للاكاديميات الخاصه. اهو مع رائد صديق المدير الفني لاكاديميه ادفانسد سبورتس اكاديمي اللي وزاره الشباب والرياضه عملت معاها اتفاقيه انها تفتش عن المواهب في مراكز الشباب على مستوى مصر. ويوم الجمعه القادم اول اختبار للمواهب في الاكاديميه في مركز شباب زايد للاستفاده من خبراته. هنا عبد القيعي راح لرائد صديق قال له تعالى انتوا 18 سنه في اكتشاف قالوا في مواهب عندنا طلعناها في اوروبا وفي الدول العربيه ولعبت في فرق كبيره، واحنا في حاجات بتبقى بفلوس، لكن المواهب الفذه احنا اللي بنرعاها، الايتام احنا اللي بنرعاهم، ايتام المواهب احنا اللي بنرعاهم، وهكذا يعني.
وبنعدهم وعلى احدث الطرق العلميه، وبنشارك في دورات دوليه سواء بقى في برشلونه، في المانيا، في انجلترا، في قطر، في تركيا. كل سنه لنا على الاقل 4 رحلات. في دبي كانوا في حاجه في دبي قبل كده برضو، وهكذا يعني. اعجب جدا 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 مهندس عادل القيعي بالفكر اللي بتدار بيه اكاديميه ادفانسد سبورتس اكاديمي، اللي عامله اتفاقيه مع وزاره الشباب والرياضه لاكتشاف المواهب من خلال بقى مراكز الشباب. يلفوا بقى كل مصر، وده شيء عظيم وشيء جميل جدا. بادئين بالقاهره والجيزه واسكندريه والغربيه، لكن اول مركز هيفتح هو اللي في الشيخ زايد يوم الجمعه المقبل، وربما يحضر الافتتاح سياده الوزير الدكتور اشرف صبحي. الاهلي دخل في صفقه مصطفى اشرف يانكي. الاهلي كان داخل واختلف مع بروسيا مونشنجلادباخ على طريقه الدفع، واللاعب منفتح على الاهلي والزمالك. الساعات القادمه هنشوف ايه اللي هيحصل فيه، وده موهبه جميله جدا من خلال منتخب الشباب والمنتخب الاولمبي، حد رائع وجميل. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.